أهلا بيكم في همسة حكاية جديدة. عارفين يا جماعة، أغلى حاجة بنملكها في دنيتنا دي هي ايه؟ وأكتر حاجة بتريح بالنا هي الرضا والستر. ساعات الواحد فينا بيصحى وهو حاسس بتقل في قلبه، وشايل هم بكرة، بيفكر في المسؤوليات اللي ما بتخلص، في الولاد، في البيت، في تفاصيل كتير قوي بتهد الحيل. بنغلط غلطة كبيرة قوي لما بنقعد نقارن حياتنا بالصور اللي بنشوفها على الموبايل وعلى السوشيال ميديا، وبنشوف ناس بتضحك وناس بتسافر وناس حياتها باينة كأنها كاملة. بننسى ان دي مجرد لقطة صورة بس مش اكتر. ما نعرفش اللي وراها ايه. الهم ده بياكل من روحنا ومن فرحتنا باللحظة اللي احنا عايشينها دلوقتي. طب كده خلونا نسأل نفسنا سؤال، هو الرزق ده بيبقى عبارة عن ايه؟ الرزق بس مش في الفلوس اللي في المحفظة معاكم. الرزق الحقيقي هو انك قمتوا النهاردة وقادرين تتحركوا في بيوتكم. والرزق هو انكم قادرين تتنفسوا من غير ألم، وقادرين تخدموا نفسكم وتعملوا حتى فنجان شاي بمزاج بعد يوم طويل وتعب. الرزق هو ان بيتكم مستور وبابه مقفول عليكم وانتم في امان. ساعات بنبص لناقصنا وننسى نعد النعم اللي محوطانا زي السور اللي بيحمينا من الهوا. نعم لو راحت مننا هندفع كل اللي ورانا واللي قدامنا عشان نرجع ثانية واحدة. وعشان تفهموا قصدي اكتر خلوني احكي لكم الحكاية دي بتمعن. بيقولوا كان في راجل بسيط حاله على قده جدا، كان كل ما حد يقابله يسأله أحوالك ايه يا فلان، يرد بابتسامة صافية ويقول جملة واحدة بيقين تهز جبال: الحمد لله على الستر. وفي يوم الراجل ده خسر مصدر رزقه الوحيد اللي بيصرف منه على عياله، والناس في المنطقة بدأوا يشفقوا عليه ويتوششوا عليه ويقولوا يا عيني ده هيضيع هو وعياله، هيجيبوا منين، مش معاهم حتى فلوس يجيبوا أكل. واحد من أصحابه راحله وقاله بصراحة يا فلان، أنا شايفك لسه بتبتسم ولسه بتقول الحمد لله، وانت مش عارف بكرة مخبيلك ايه، ولا عارف هتأكل ولادك منين حتى. الراجل بص لصاحبه بكل هدوء وقاله الكلمة اللي احنا محتاجين نحفرها في قلوبنا: يا صاحبي، ربنا اللي سترني السنين اللي فاتت دي كلها وانا بشتغل هو نفسه الكريم اللي هيسترني وانا محتاجله. الستر بس مش في القرش اللي في جيبي، الستر في ان قلبي لسه راضي باللي ربنا كاتبه، واللي رزقني بالرضا ده مستحيل يحرمني من العطاء بتاعه. وفعلا ببركة اليقين ده ربنا فتح له أبواب رزق ما كانش يحلم بيها أبدا، وعوضه عن صبره خير ملوش آخر. الحكاية دي رسالة لينا كلنا، الستر ده غطاء رباني ملوش علاقة بظروفك المادية أبدا. فكرت قبل كده في نعمة الستر النفسي، ان ربنا يستر وجعك عن الناس ويخليكم دايما اقوياء في نظرهم؟ فكرت في نعمة انك بتمشي على رجلك، او نعمة انك بتشوفي ضحكة ولادك او اهلك دلوقتي حواليكي وصحتهم كويسة؟ الحاجات دي بنشوفها عادية قوي ومضمونة، بس هي عند غيرنا احلام غالية قوي بيدفعوا فيها عمرهم كله عشان يحسوا بيها ليلة واحدة بس. الستر هو ربنا ساتر عيوبنا ومجملنا في عيون الناس رغم كل اللخبطة اللي جوانا. ليه دايما بنبص للي في ايد غيرنا نقول يا بختهم؟ احنا منعرفش الشخص اللي بنحسده ده دفع تمن ايه، او ايه الوجع اللي مداريه ورا ضحكته دي. رمضان جاي يطبطب على قلوبنا ويقولنا ارضوا، ارضوا، لان اللي بيرضى ربنا بيبارك ليه في القليل ويخليه في عينه وقلبه جنة واسعة قوي. خلونا نوقف سباق المقارنات اللي ما بيخلصش ده، ونبص للكنوز اللي جوا بيوتنا. بصي للوشوش اللي بتحبهم دلوقتي، واعرفي ان وجودهم معاكي وانتم طيبين ده اغلى رزق ممكن تملكيه. الهمسة اللي عايزة اوصلها ليكم النهاردة هي كلمة واحدة: الامتنان. اشكروا ربنا على كل تفصيلة صغيرة وكبيرة، حتى القعدة الهادية اللي انت قاعداها دلوقتي دي رزق، الضحكة اللي طلعت من القلب وسط التعب دي رزق، الرضا اللي هو اللي بيخلي البيوت الضيقة تبان واسعة ومنورة، وهو اللي بيخلي النفوس هادية ومطمئنة مهما كانت الظروف صعبة. يا رب تكون همسة النهاردة لمست قلوبكم وريحت بالكم شوية. انزلوا دلوقتي في التعليقات واكتبوا الحمد لله بنية الشكر والرضا، وقولولي ايه اكتر نعمة بسيطة بتحمدوا ربنا عليها النهاردة. وما تنسوش اللايك والاشتراك عشان حكايتنا تكبر بيكم وليكم. استنوا بكرة في همسة جديدة وحكاية من القلب، في رعاية الله، ومع السلامة، دمتم سالمين.